الحب بان عليا يا حبيبي، الحب بان عليا يا حبيبي بان عليا. بتحسوا صوتها الهي طالع من حواجبها الرفاع، ما بعرف بتحسوها مثلي حاطة خيطان، حاطة خيطان او رسمة حواجبها بقلم رصاص. شو هالشكل؟ شو هالمنظر؟ وين حواجبي؟ راحوا حواجبي. مر الشتي والصيفي وبعده عم بيعذب فيه. مر الشتي والشتوية بعده عم بيعذب فيي. شو سهل الحكي، مين اللي بيعرف بقلب التاني شو، مين اللي بيعرف بقلب التاني؟ حتى الحجر حن علي. الله وحده بيعرف شو كامشة عليهم لهالعالم، بشو عم بتهددهم حتى عم يكتبوا لها كل هالتعليقات الإيجابية.